الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأله جل في علاه يتقبل منا ومنكم هذه الطاعة وسائر الطاعات، وأن يجعل كلامنا حجة لنا لا علينا يوم القيامة، إنه ولي ذلك والقادر عليه سبحانه. ما أدري وقفنا عند أي مسألة؟ بما جاء به النبي معترفين. كم رقم المسألة؟ رقم المسألة 68. نعم. مسلمين مؤمنين. اليوم نبدأ ما داموا بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم. وقفنا عند المسألة 67. طيب. يقول الماتن عليه رحمة الله: ونسمي أهل قبلتنا مسلمين مؤمنين. كلام هذا فيه رد على الوعيدية والمرجئة الذين يخلطون في مفهوم الإيمان، وذلك كما سبق وبينا أن الوعيدية عندهم أن أصل الإيمان واحد وهو لا يتفاوت، وعليه فإنه لو بدرت معصية من العبد لخرج من مفهوم الإيمان فلا يسمى مؤمنا. والوعيدية قلنا هم الخوارج والمعتزلة، يرون أن الإيمان هو شيء واحد محله القلب لا يتفاوت، يعني لا يزيد ولا ينقص، وبالتالي فإنه لو بدر من العبد معصية أو كبيرة من الكبائر فإن الإيمان يذهب كله، وبالتالي فإنه لا يسمى عنده مؤمنا بل يسمى كافرا. هذا عند الخوارج. وأما عند المعتزلة فقد ذكرنا أنه يجعل في منزلة بين المنزلتين، لا يقال هو كافر ولا يقال هو مؤمن، ولم يأتي أحد بمثل ما جاءوا به. وأما المرجئة فهم أيضا كما ذكرنا ينطلقون من نفس أصل الوعيدية، إلا أن عندهم أن الأعمال لا تدخل في مسمى الإيمان، وبالتالي فإنه مهما فعل من الذنوب والكبائر فإنه يبقى مؤمنا عندهم. فالمصنف هنا أراد أن أهل القبلة يسمون مسلمين مؤمنين، وإن كان فيهم عصاة وإن كانوا قد فعلوا بعض المعاصي فإنهم لا يخرجون من مسمى الإيمان بالكلية ولا من مسمى الإسلام بالكلية كما يقوله هؤلاء. ولذا قال المصنف قال: ما داموا بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم معترفين. وقوله أيضا مسلمين مؤمنين قلنا كأنها تدل على أن الطحاوي لا يفرق بين الإسلام والإيمان، وأظن كأني ذكرت هذه المسألة في اللقاء الماضي. قال: وله بكل ما قاله أخبر مصدقين غير منكرين، أي كل ما قال به النبي صلى الله عليه وسلم فإن به نصدق ولا ننكره، ولا نخوض في الله ولا نماري في دين الله، أي لا نخوض في أسمائه وصفاته بغير علم، بل نتوقف عندما جاءت به النصوص. والله يقول: ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. قوله ولا نماري في دين الله أي لا نجادل فيه ونتخير ما يناسبنا منه ونضرب بعضه ببعض، فإن دين الله عز وجل دين كامل يؤخذ كله ولا يتخير منه. قال: ولا نجادل في القرآن أي لا نجادل فيه بالباطل، سبق أن تكلمنا عن هذه المسألة فلا نعيد الكلام فيها. قال: ولا نخالف جماعة المسلمين أي أهل السنة والجماعة، مقصود بالجماعة هنا أهل السنة والجماعة، فلا نخالفهم في قول وفعل دلت عليه النصوص وأجمعوا عليه. وأما المسائل التي يسوق فيها الخلاف هذه مسألة أخرى. ثم يقول الماتن بعد ذلك يقول: ولا نكفر أحدا من أهل القبلة بذنب ما لم يستحله. ولا نكفر أحدا من أهل القبلة بذنب ما لم يستحله. هذا الباب
أعني به باب التكفير، عظمت فيه الفتنة في هذا الزمن وفي سابق الأزمان، وكثر فيه الافتراق. فطائفة تقول لا نكفر أحدا من أهل القبلة، فتنفي التكفير نفيا عاما مع العلم أن هذا غير صحيح، فإن الله عز وجل ما ذكر القرآن ولا ذكر الإيمان إلا ليقع الإيمان ويقع الكفر. فليس صحيح أيضا أنه لا يكفر أحد من أهل القبلة. ففي أهل القبلة من هم المنافقون، والمنافقون هم أكثر من اليهود والنصارى، وقد أخبر الله عز وجل أنهم في الدرك الأسفل من النار، إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. وأيضا لا خلاف بين المسلمين أن الرجل لو أظهر إنكار الواجبات المعلومة من الدين المتواترة وإنكار المحرمات الظاهرة المتواترة ونحو ذلك فإنه يستتاب، فإن تاب وإلا قتل كافرا مرتدا. هذه مسألة مجمع عليها. والردة أيها الأحبة مظنتها البدع والفجور، يعني غالب الذين يقعون في الردة فمظنة سبب وقوعهم في الردة والتراجع عن دين الله عز وجل إنما هو تلاعب الأهواء والبدع بهم قبل ذلك. ولذلك كانت هذه البدع والأهواء والفجور التي تتلاعب بهم هي سبب في سرعة ردتهم ورجوعهم عن دين الله عز وجل. ولذلك ذكر الخلال في كتاب السنة بسنده إلى محمد بن سيرين عليه رحمة الله أنه يقول إن أسرع الناس ردة أهل الأهواء. وكان يرى هذه الآية نزلت فيهم: وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. لأجل هذا الكلام أيها الأحبة امتنع كثير من العلماء من إطلاق بأنه لا يكفر أحد بذنب، يعني كانوا يرون هذه العبارة غير صحيحة، ولا نكفر أحدا من أهل القبلة بذنب. فقال بعض أهل العلم هذه العبارة غير مستقيمة، والأولى منها والأصح أن يقال ولا نكفر بكل ذنب، لا نكفر بكل ذنب، كما هو منهج الخوارج، فإن الخوارج يكفرون بكل ذنب. فالصحيح أن نقول أن لا نكفر بكل ذنب، بمعنى أن هناك من الذنوب ما قد يكفر منها ما قد لا يكفر. يقول الماتن يقول ما لم يستحله، أي ما لم يعتقد أن هذا الذنب الذي فعله هو حلال. وضابط تكفير المعين حتى يقال أن هذا المعين بعينه كافر هو أن يستحل ما حرم الله عز وجل فيعتقد أنه حلال. فلو أن اثنان فعلا نفس المعصية من الكبائر، أحدهما يفعلها وهو يرى أنه مذنب وأنه تجاوز لحدود الله عز وجل وأن شهوته وشقوته غلبت عليه، والآخر يفعلها على أنه حلال، وكل منهم قد اطلع على النصوص الشرعية، الحكم يختلف. فالذي استحلها، الذي يرى أنها حلال مع علمه بحرمتها بنصوص الشرع، هذا لا شك أن استحلاله لشيء حرم الله كفر، وذاك ليس بكافر، ذاك صاحب معصية ذنب مرتكب الكبيرة. وكذلك من استحل تحليل ما حرم الله أو حرم ما أحل الله، كل هذه الأشياء إذا استحلها واعتقد حلها بشرط يا إخوة، بشرط علمه بالنصوص في ذلك، يعني علمه بأن هذا حلال وهذا حرام، ثم يخالف بعد ذلك هذا العلم وهذا الحكم بتحليل الحرام وتحريم الحلال، هنا يقع تحت طائلة المستحل لما حرم الله عز وجل. وضابط الاستحلال أيضا بالإضافة إلى ما ذكرنا من قضية اعتقاده بأن هذا الذنب حلال،
أيضا من الضابط أن يكون هذا الذنب مجمع على تحريمه، والإجماع لا يتأتى إلا على نصوص شرعية، ولذلك تجد أن إجماع أهل السنة مبني على نصوص الشرع. فإذا أجمعوا أن هذا الفعل حرام وأن هذا حلال، فلا شك أن من جاء بعد ذلك واعتقد حلة الحرام أو حرمة الحلال فلا شك أنه يدخل تحت مسألة المستحل. فالأمور المجمع على تحريمها المعلومة من الدين بالضرورة، هذه لا شك أن من يقع فيها يعتبر مستحل، بخلاف الذنوب المختلف فيها والتي ليس فيها نص صريح يحسم الأمر فيها. مثل هذا لو وقع فيها الخلاف أو وقع بعضهم فيها فإنه لا يحكم بكفره لمجرد أنه فعلها. وعليه فإن قول من قال إن أهل البدع والضلال المخالفين في التوحيد والصفات أنهم يكفرون إذا خالفوا ما دل عليه الكتاب والسنة، نقول هذا القول غلط، مع أنهم فعلوا كفرا، فهم ينكرون أسماء وصفات وليس مجرد اسم واحد أو صفة. والله عز وجل قال وهم يكفرون بالرحمن، فسمى وصف إنكار الرحمن بأنه كفر، فما بالك إذا كانوا أنكروا الأسماء والصفات. لكن إطلاق الكفر على أعيانهم غلط وليس بصواب عند أهل السنة والجماعة، بل الصواب في من هذا حالهم من أهل البدع والضلال ممن سبق ممن عرف من الطوائف كالمعتزلة والأشاعرة والماترودية وغيرهم من الطوائف. للعلماء فيهم تقسيمات، فمنهم من يكون كافرا متى؟ إذا قامت عليهم الحجة الرسالية ودفعت عنهم الشبهة وبين لهم، فهؤلاء يكفرون في ذلك الوقت. يعني إذا أقمنا عليهم حجة النبي صلى الله عليه وسلم الرسالية أرسل بها وجئنا لهم بنصوص الشرع وبيناها لهم وفهمناهم إياها على ما فهمه سلفنا الصالح رضوان الله عليهم وأرضاهم، ثم دفعنا الشبهة التي يعني تلبسوا بها ووقعوا بسببها في هذا المنكر وبين لهم، ثم أصروا بعد ذلك على هذه الشبهة، هذا عند أهل السنة يكفر، هذا يكفر. وابن تيمية يا إخوة عندما كان يناقش هذه الطوائف وأحيانا يناقش كتبهم وغيره، تراه يناقش أناس قد ماتوا من قبله، يناقش ناس قد مضوا من قبله وماتوا، فهو يناقش أفكارهم ويناقش كتبهم، ولم يستحل أن يكفر أحدا منهم، لأنه يعلم رحمه الله أن عندهم ماذا؟ شبه تلبسوا بها. أما ربما لو أنه ناقشهم عيانا والتقى بهم واحتج عليهم بقال الله وقال رسوله ودفع هذه الشبهة التي تلبسوا بها، كان ربما يكون هناك شأن آخر. أما كونه يتكلم عن أناس مضوا فإنه لا يرى استحلال أن يكفر مثل هؤلاء. الأمر الثاني في تقسيمهم أن منهم من يكون مذنبا لأنه قصر في البحث عن الحق وأصاب الباطل بجهله، فمثل هذا هو مذنب، لأن الإنسان إذا قصر في رفع الجهل عن نفسه كان مذنبا، ولا يجوز للإنسان أن يكون جاهلا ثم يتمكن من العلم الذي يرفع به هذا الجهل عن نفسه ثم يبقى على جهله، هذا لا يجوز له، فهو سبب في بقاء هذا الجهل متلبسا به، وهو سبب في يعني عدم محاولة رفع هذا الجهل عن نفسه، وبالتالي فهو مذنب ويأثم على هذه الحالة التي وقع عليها، إلا أنه لا يقال بكفره.
كذلك يا إخوة يعني قد يعذر مثل هؤلاء بجهلهم في وقوعهم في مثل هذه الأمور. والعلم يا إخوة لم يكن سهلا كما هو سهل اليوم نقتصر إلى المعلومة. في ذلك الوقت لم يكن العلم سهلا في الوصول يعني إلى أو ليس الأمر سهلا في الوصول إلى المعلومة الصحيحة. ولذلك قد تجد مثلا أن أهل المدينة مثلا وأهل مكة كانوا على المنهج الحق، لأن هذه بيئة الصحابة التي نشأوا فيها. لكن تجد البدع مثلا ظهرت في العراق، في بدع الكوفيين وبدع مثلا البصريين. المسافة الشاسعة التي كانت بين الأرضين وصعوب وصول المعلومة إلى ذلك المكان أدى إلى نشوء مثل هذه البيئات التي يحصل فيها مثل هذه البدع. فلم يكن الأمر سهلا، الإنسان يصل إلى الحديث متى أراد ويصل إلى كلام العلماء متى أراد. هذا الأمر لم يكن سهلا، فقد يعذر الإنسان بجهله في مثل هذه الأمور. الأمر الثالث يا إخوة في التقسيم أن منهم من يكون متأولا لشبهة عنده، يعني الذي جعله مثلا يقول بهذا القول الضال إنما هي شبهة تلبس بها. وقد قلنا لكم في بداية حديثنا أن هذه الطوائف فيما يعرف عنهم أنهم كانوا أهل إخلاص، كانوا يريدون الله والدار الآخرة، ولكن يعني مشكلتهم الطريق الذي سلكوا لم يكن هو طريق الصحابة رضوان الله عليهم، ولا هو طريق النبي صلى الله عليه وسلم. وكان عندهم شبه يرون أنهم لو قالوا بها لكفروا، فوقعوا في هذا الشيء الذي وقعوا فيه، وهذا لا شك أنه يدفع عنهم يعني حكم الكفر. ومنهم من يكون مخطئا، ومنهم من يكون إيش؟ مخطئا. كونه مخطئ هذا يخرج عن أن يكون ماذا؟ مجتهد. والمجتهد إن أصاب فله أجران، وإن أخطأ فله أجر واحد وهو أجر اجتهاده. فهو تحرى واجتهد في الوصول إلى الحق، لكن لم يوفق في الوصول إلى الحق، فلا يخرج عن أن يكون مجتهد مخطئ له أجر اجتهاده. الأمر الخامس في تقسيم العلماء في هذه المسألة أن منهم من له حسنات ماحية يمحو الله بها سيئاته، من له حسنات ماحية يمحو الله عز وجل بها سيئاته التي يعني وقع فيها، بالتالي فإنه لا يحاكم إلى يعني مثلا لما نأتي مثلا إلى ابن حجر عليه رحمة الله نجد أنه قد وقع في التأويل في بعض الصفات. فهل يقال أن ابن حجر كونه وقع في التأويل هل يقال بأنه أشعري؟ لا. وهل يطعن في دينه؟ هذا الرجل الذي عنده سفر من أعظم الأسفار هو شرح كتاب صحيح البخاري عليه رحمة الله. ولذلك تجد بعض الجهال لما وقع هذا من ابن حجر جاءوا إلى فتح الباري فأحرقوه وقالوا هذا ضال مبتدع، وبعضهم يعني استحل سبه كونه وقع في تأويل. ولذلك يا إخوة ليس كل من وقع في تأويل يعتبر يعني ينتسب إلى هذه الطوائف، قد يحصل هذا وهو لا ينتسب إلى أي طائفة من هؤلاء، لكن اجتهاده أوصله لهذا وعلمه أوصله لهذا. إلا فابن حجر لا يعتبر إطلاقا من الأشاعرة، بل هو من أهل السنة. كذلك النووي في شرحه على مسلم وقع عنده تأويل رحمه الله، مع ذلك نحن نترحم له وندعو له، يكفي كتابه شرح ليش؟ لا، كتاب رياض الصالحين، هذا الذي يعني لا يكاد يوجد مسجد في العالم إلا ووصله هذا الكتاب. فرجل يعني له ويكفيك أيضا جهده في شرح صحيح مسلم، ثم يأتي شخص لا عقل له ولا أمانة ولا ذمة ولا أريد أن أقول ولا دين، فيتجرأ على مثل هؤلاء. كون الواحد منهم وقع عنده شيء من التأويل خطأ أو جهلا، فلو افترضنا أن حصل منهم هذا هم كانوا مجتهدين رحمهم الله فقد أخطأوا، وهذا الخطأ يغوص في بحر حسناتهم رضي الله عنهم وأرضاهم. وليت هؤلاء الذين يتكلمون يأتون بمثل ما جاءوا به أو يسدون المكان الذي سدوه.
أما يأتي شخص للتو يتعلم قراءة الفاتحة وللتو يتعلم كيف ينطق الحديث ثم يتجرأ على هؤلاء، والله لقد جاء شيئا عظيما، نسأل الله أن يعفو عنا وعنهم. وتكفير المعين يا إخوة حتى يكفر الشخص بعينه يشترط فيه إقامة الحجة، يشترط فيه إقامة الحجة. وإقامة الحجة شرط في أمرين، إقامة الحجة شرط في أمرين: أولا في العذاب الأخروي، في العذاب الأخروي، ثانيا في الحكم الدنيوي، فحتى يحكم عليه في الدنيا أنه كافر مثلا ويحكم عليه في الآخرة أنه من أهل النار، هذا لا بد من أن تقوم عليه الحجة، لا بد أن تقوم عليه الحجة. والحجة حتى تقوم على معين تحتاج أيضا إلى أمرين، تحتاج إلى أمرين: أولا تحتاج إلى من يقيم الحجة، تحتاج إلى من يقيم الحجة. ثانيا تحتاج إلى صفة الحجة. فأولا من يقيم الحجة؟ من هو اللي يقول بأن هذا كافر؟ من هو؟ أنا ولا أنت؟ والله شيء عجيب، شيء عجيب صراحة عندما تجد مثل هؤلاء يتجرؤون جرأة عظيمة على الله عز وجل، فيحكم لفلان بالنار ويحكم لفلان بالجنة. هذا شيء خطير جدا. من أنت حتى تحكم لفلان بالنار؟ أنت إذا قلت فلان كافر معناته أنت تحكم له بإيش؟ بالنار. فمن أنت حتى تحكم له بالنار أو تحكم له بالجنة؟ فأولا لست أنت من ينبغي أن يقيم الحجة على مثل هذا في أي حال من الأحوال، إنما يقيم الحجة عليه العالم وليس أي عالم، إنما العالم بحال الشخص واعتقاده. فالعالم الذي عنده علم شرعي ويعلم حال الشخص، هذا الشخص، ويعلم اعتقاده، هو الذي يسوغ له أن يقيم الحجة على مثل هذا الشخص وبينه وبين الله فيما أقام من حجة على هذا الشخص. وأما الأمر الثاني فهي صفة الحجة، يعني كيف نقول أن هذا الإنسان قامت عليه الحجة؟ هي أن تكون حجة رسالية، حجة رسالية بينة، أي تكون فيها قول الله وقول رسوله صلى الله عليه وسلم، بمعنى أن المسألة محسومة بالنص، فيها قال الله نص صحيح، وفيها قوله صلى الله عليه وسلم وهو نص مفروغ من إيش؟ من صحته. فإذا وجدت هذه الصفة جاز ساعتها لذلك العالم أن نقول أقام الحجة على فلان والحكم كما قال. أما أن المسألة تؤخذ بالعقول هذا غير صحيح، غير صحيح أن المسألة تؤخذ بالعقول. والإنسان يعني ينبغي أن يقف كثيرا قبل أن يتجرأ على خلق الله عز وجل فيحكم عليهم، ولو لقي الله تبارك وتعالى دون أن يحكم على أحد ما سأله الله عز وجل لما لم تحكم على فلان ولا علام من الناس. وأيضا يا إخوة مما يعني يجدر أن يشار له في هذه المسألة أن هناك ذنوب لا ينتظر فيها أن يستحل الشخص أو يجحدها. بمعنى أنا ما أنتظر أنه يقول لي إني أروح أقول أنت معتقد هذا الأمر ولا ما تعتقده؟ هل أنت تجحد ولا ما تجحد؟ هناك ذنوب يا إخوة ما ننتظر فيها يعني نقول هل هذا الشخص يستحل هذا الأمر قلبيا أو لا يستحله، بل من صدرت منه هذه الأفعال أو هذه الأقوال فإن صاحبها يكفر مباشرة، ولا ينتظر قضية أن يكون مستحل أو جاحد. مثل ماذا؟ مثل سب الله،
يعني أنا أمسك هذا وقلت تعال بالله يا أخي هل أنت تعتقد أن سب الله جائز؟ هذه مسألة ما في مجال أنك تسأل فيها، هذه مسألة محسومة واضح ومعلومة من الدين بالضرورة، ولا يسع أحد من الخلق أن يجهلها. فلما يحصل مثل هذا يأتي يسب الله أو يسب رسوله صلى الله عليه وسلم أو يهين المصحف ويدوس عليه بأقدامه، تأتي إليه وتقول هل تعتقد أن دوس المصحف حلال؟ يجوز أنك تمشي عليه أو يحرقه؟ هذا الأمر لا ينتظر فيه مسألة أن نقال هل هذا الإنسان مستحل أو هو جاحد، لا، قوله أو فعله يدل على ما يعتقده، فلا يمكن أن يتجرأ على هذه الأمور العظيمة إلا من كان قد كفر بالله وبرسوله صلى الله عليه وسلم. ولعل الماتن احتاط لهذه بقوله أهل القبلة، إنه ذكر في كلامه أهل القبلة، كان يتكلم عن أهل القبلة، فقوله أهل القبلة هي احتياط من المصنف، لأنهم هم الذين لم يأتوا بمكفر يخرجهم عن أهل القبلة، عن أهل القبلة، فهو يعتبر بهذا احتاط لنفسه في هذه المسألة. طيب، قوله ولا نقول لا يضر مع الإيمان ذنب لمن عمله، هذا طبعا هو يرد هنا على المرجئة الذين يقولون كما أنه لا ينفع مع الكفر طاعة كذلك لا يضر مع الإيمان معصية. وتعلمون أن المرجئة كما قررنا سابقا لا يدخلون الأعمال في مسمى الإيمان، ولذلك يرون أن الإيمان محله القلب وهو لا يزيد ولا ينقص، وبالتالي مهما اجتهدت وعملت فإن هذا لا يزيد في إيمانك اللي هو موجود في قلبك شيء. هذا الكلام ليس منهج أهل السنة والجماعة، وثابت يعني بنصوص الشرع أن الإيمان يزيد وينقص، وأنه يزيد بالطاعات وينقص بالمعاصي، وبنص القرآن والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. الذين ايش يقول الله عز وجل في سورة الأنفال، في أول سورة الأنفال، الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. هذا وصف لأهل الإيمان وليس وصف لأهل الإسلام، صح ولا لا؟ لأن الآن نحن نذكر الله، والإمام قبل قليل قرأ كلام الله عز وجل وذكرنا، فمن ذاك الذي وجل قلبه وزادته هذه الآيات إيمان؟ إذن هذا دليل على أن الإيمان يتفاوت، الإيمان يتفاوت. فهناك ربما ممن سمع كلام الله عز وجل فازداد إيمانا وتأثر وخشع قلبه، وربما أن دمعاته أيضا نزلت. وهناك إلى جواره شخص يسمع نفس الكلام ونفس الآيات تتلى ونفس التذكير بالله عز وجل، هو مصدق بهذا الكلام لكنها لم تؤثر فيه. هذا يدل على ماذا؟ على الإيمان يتفاوت في القلب، الإيمان يتفاوت في القلب. قوله صلى الله عليه وسلم: ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذهب للب الرجل الحازم من إحداكن. فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن الدين ماذا؟ قد ينقص عند المرأة، وغيرها من الأدلة التي تدل على مسألة زيادة ونقصان. ثم أيضا من القواعد العقلية المعروفة أن كل شيء يقبل الزيادة يقبل النقصان، أي كل شيء يقبل الزيادة يقبل ماذا؟ يقبل النقصان. ولذلك نقول يعني هذا المنهج منهج غير صحيح ولا نطيل فيه، وإلا فالمسألة تحتاج إلى إطالة، لكن لأجل الوقت. قال: ونرجو للمحسنين من المؤمنين أن يعفو عنهم ويدخلهم الجنة برحمته. الرجاء عام لجميع المحسنين من المؤمنين، الرجاء عام لجميع المحسنين من المؤمنين. وهذه المسألة 74، هذا كان الشيخ يشير فيها إلى مسألة الشهادة للمعين بجنة أو نار. ونحن سبقا قلنا وأشرنا في لقاء سبق إلى أنه
لا يشهد لأحد لا بجنة ولا بنار، إنما نرجو للمحسن أن يتقبله الله عز وجل ويكون من أهل الجنة، ونخاف على المسيء أن يكون ذنبه قد أوبقه فيكون من أهل النار، لكن لا نجزم لارتباط الأعمال بأمور والقلبية لا نعلمها، يعلمها الله عز وجل ونحن لا نعلمها. وذكرت لكم أمثلة في لقاءات سبق، وهذا من التكرار الذي عند الشيخ أحيانا يكرر مسائل. قال: ولا نأمن عليهم ولا نشهد لهم بجنة. لا نأمن عليهم لأن الله يقول: فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون، فنحن لا نأمن على أنفسنا ولا نأمن أيضا على أنفس غيرنا. قال: ولا نشهد لهم بالجنة لأنه أمر غيبي لا نعلمه ولا نعلم ما في قلوب العباد، لا يعلمها إلا الله عز وجل، وبالتالي فإنه هو هذا المنهج: من مات على خير رجونا له الجنة، وأن يتغمده الله عز وجل برحمته وأن يتجاوز عنه. ومن مات على غير ذلك فإن لا نجزم بأنه في النار، بل أمره إلى الله عز وجل، إن شاء عذبه وإن شاء رحمه. قلت لكم فيما مضى في مسألة أن الله يمكن أن يخلف وعيده ولا يخلف وعده، ولذلك لو جاءنا قيل فلان قتل نفسه، قد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن قاتل نفسه في النار، فلو جيء بأحد وقيل لك هذا قتل نفسه هل هو في النار؟ الله أعلم، لا أدري. طيب الله قال هو في النار، قلنا الله هو الذي قال ذلك، ونحن نصدق بالنصوص في هذا الأمر، لكن هذه المسألة مسألة غيبية. قد يكون هذا الذي قتل نفسه ألجأ إلى قتل نفسه. الإنسان قد يلجأ أحيانا، الوسواس المسيطر عليه قد يلجئه إلى هذا الفعل، أحيانا قد يتلبس به الجن فيلجئونه إلى هذا الفعل، قد يكون هناك أمور نحن لا نعلمها، وبالتالي فالأمر عائد إلى الله عز وجل. ثم حتى لو لم يكن من هذه الأشياء شيء، الأمر عائد إلى الله، هو صاحب كبيرة، والله عز وجل يقول: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، والكبائر كلها دون الشرك بالله عز وجل. شيخ، يجوز أن يصلى عليه ويجعله؟ نعم، هو مسلم، ما دام أنه مسلم فيأخذ أحكام المسلمين. متحر عام. نعم، سواء علمنا السبب أو لا. نعم. قال: ونستغفر لمسيئهم، يعني لمن مات على ذنب ومعصية، نستغفر لمسيئهم، هذا جواب على سؤالك. ونخاف عليهم ولا نقنطهم من رحمة الله عز وجل، هذا منهج أهل السنة، الاستغفار لعموم المسلمين والخوف عليهم، ولا نقنطهم في رحمة الله عز وجل، وإنما نعرفهم بربهم وندعوهم إلى قصود باب التوبة، أن يتوبوا إلى الله عز وجل ويرجعوا، أن يعلموا أن رحمة الله عز وجل واسعة وأنه يغفر الذنوب جميعا مهما عظمت. المهم أن لا نقنط أحدا من رحمة الله عز وجل، فإن رحمة الله تبارك وتعالى واسعة. وحديث صاحب البطاقة مشهور ومعروف، تعرفونه حديث صاحب البطاقة، يعني ذلك الرجل الذي يؤتى به يوم القيامة، ولا بد أن يكون على أصل في صاحب البطاقة أنه موحد، حتى لا يقال أن هذا في الأصل أنه كافر، لا، الأصل فيه أنه موحد، بدليل أنه ذكر ما يدل على توحيده، لكن عنده ذنوب ومعاصي. فيؤتى به يوم القيامة فيقال له: هل لك من حسنة تعلمها أو تذكرها؟ قال: والله ما لي من حسنة، ما أذكر شيء. فيقال له: إن ربك لا يظلم أحدا. ثم طبعا يراها سجلات كالجبال كلها ذنوب ومعاصي، ثم يستخرج منها بطاقة مكتوب عليها لا إله إلا الله، فيزنونها، توزن إلى جوار سجلاته، فتطيش هذه السجلات في مقابل لا إله إلا الله، فيقول الله: خذوه إلى الجنة. فهنا طبعا قال العلماء أنه قالها خالصة من قلبه، قالها خالصة من قلبه، فنفعته،
فنفعته. فمثل هذا سجلات كالجبال سيئات، ويؤتى بهذه البطاقة فتكون سبب في نجاته يعني من النار. وبالتالي فالموازين عند الله عز وجل ليست موازيننا، الموازين عند الله ليست موازيننا، إنما هي موازينه سبحانه وتعالى، وميزانه العدل سبحانه وتعالى والرحمة. ولو يؤاخذ الله عز وجل الناس بظلمهم ما ترك على ظهرها من دابة، ولكنه غفور رحيم سبحانه. قال: والأمن والإياس أي اليأس ينقلان عن ملة الإسلام، وسبيل الحق بينهما لأهل القبلة. يعني هو يرى أن الأمن واليأس ينقلان من الإسلام إلى الكفر، ينقلان من الإسلام إلى الكفر. والضابط في المسألة يعني متى يكون الأمن ينقل إلى الكفر واليأس ينقل إلى الكفر، وإلا فإن الإنسان قد يتلبس بمثل هذه الأشياء، قد يتلبس بمثل هذه الأشياء. لكن متى يكون التلبس بها كفرا؟ الأمن يكون كفرا إذا انعدم الخوف، الأمن يكون كفرا إذا إيش؟ إذا انعدم الخوف، أي انعدم أصل الخوف في قلبه، فلم يعد يوجد في قلبه ماذا؟ خوف من الله عز وجل. هذا هو الأمن الذي ينقل إلى الكفر. واليأس يكون كفرا إذا انعدم أصل الرجاء، إذا انعدم أصل الرجاء، فلا يكون في قلبه رجاء لرحمة الله عز وجل، فهذا ينقله هذا الاعتقاد وهذا الظن السيء ينقله إلى الكفر عياذا بالله. ولذا الأصل والمفروض في الإنسان أن يخاف ربه ولا يقنط من رحمة الله عز وجل، ويرجوه سبحانه وتعالى، كما جاء عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه في قوله: والله لو نادى مناد في أهل العرصات: يا أهل العرصات ادخلوا الجنة إلا رجل واحد، لخشيت أن أكون أنا. هذا إيش؟ هذا خوف، هذا خوف، لكن الرجاء غير معدوم عندهم. ولذا قال في نفس السياق، قال: ولو نادى مناد في أهل العرصات: يا أهل العرصات ادخلوا النار إلا رجل واحد، قال: رجوت الله أن أكون أنا، رجوت الله أن أكون أنا. فالإنسان بين الخوف والرجاء، بين الخوف والرجاء. وإن كان العلماء قالوا أن الإنسان في حال الحالات، في حال الحياة والنشاط الفتوة والقوة يغلب جانب الخوف، لأن الفتوة والقوة مدعاة إلى أن تجر الإنسان أحيانا إلى المعاصي، فإذا غلب جانب الخوف أحجمت نفسه عن فعل المعاصي. لكن تغليب جانب الخوف لا يعني بأي حال أن ينعدم جانب الرجاء عنده. نعم. يقول المصنف بعد ذلك: ولا يخرج العبد من الإيمان إلا بجحود ما أدخله فيه. ولا يخرج العبد من الإيمان إلا بجحود ما أدخله فيه. ما رأيكم؟ صحيح ولا غير صحيح؟ ما أدخله فيه تعود على ماذا؟ تعود على ماذا ما أدخله؟ الإيمان؟ أي الاعتقاد، شهادة الله محمد رسول الله، هذا ما أدخله فيه. فهو يقول: ولا يخرج العبد من الإيمان إلا بجحود ما أدخله فيه. طبعا هذا الحصر خطأ، هذا الحصر غير صحيح، وهو صريح مذهب المرجئة، وهو صريح مذهب المرجئة الذين مفهوم الإيمان عندهم هو التصديق بالقلب، التصديق بإيش؟ بالقلب. ومنهم من يدخل قول اللسان فيه، ومنهم من ليس كذلك، ومنهم من ليس كذلك، وسبق الكلام حول هذه المسألة. فقصر الكفر على الجحود هو مذهب المرجئة، وإلا فنواقض الإسلام كثيرة، نواقض الإسلام كثيرة. يعني إذا قصر الأمر على الجحود ربما لا يكفر أحد، ربما لا يكفر إيش؟ أحد. وهذا إبطال لإعمال شرع الله، أو إبطال لإعمال حكم من أحكام الله عز وجل.
ولا يعني يصح أن يكون هناك حكم من الأحكام يلغى ولا يعمل. ولذلك المرجئة ألغت حكم الكفر، ألغت حكم الله عز وجل في الكفر. والمرجئة درجات، يعني منهم حتى من ساوى بين إبليس والملائكة، وبين إبليس وساوى بين إبليس والأنبياء في مسألة دخول الجنة. فنقول إلغاء الحكم ليس صحيحا. فقد يكون هناك نواقض للإسلام غير مسألة الجحود، منها مثلا الشرك بالله. الشرك بالله، هل الكافر، هل المشرك جاحد لله؟ لا، ما هو بجاحد، هو يعرف الله عز وجل، صح ولا لا؟ ولذلك كفار قريش لما نزل القرآن فيهم نزل يعالج فيهم قضية مسألة الألوهية، ليست مسألة الربوبية. الربوبية عندهم محسومة، ما عندهم مشكلة، يعرفون الله، لكن المشكلة عندهم كانت في توحيد الألوهية. فهذا لم يكن جاحد مثلا. فقد يكون يعني من أسباب الكفر، من أسباب نواقض الإسلام، قلنا الجحود، الشرك بالله، الاستهزاء بالدين أو بشيء منه ولو لم يجحد، أو استهزأ بشيء من الدين معلوم من الدين بالضرورة، معلوم من الدين بالضرورة، فهذا الإنسان قلنا أنه يعني يكفر حتى لو لم يعني يجحد. وهي نواقض كثيرة ذكرها العلماء، ومنها تحليل الحرام، ومنها تحريم الحلال. هذه الأشياء كلها قد توقع الإنسان في الكفر عياذا بالله. واليوم للأسف يعني اليوم يوجد من يحاول إظهار هذا المذهب، يعني إظهار هذا مذهب الإرجاء، هذا اللي فيه إلغاء شيء اسمه كفر، من أجل أن يصير الناس كلهم يعني في سعة. فما دام أنه لا يجحد فهو عندهم مسلم، ما دام أنه لا يجحد فهو عندهم مسلم. هذه مسألة خطيرة، هذه مسألة خطيرة جدا. فلا ينتظر في كفر مثل هؤلاء أن يقول هو جاحد ولا ما هو جاحد. يأتيك واحد مثلا يعني يسجد للصنم فيقال له أنت جاحد، أنت جاحد بالله؟ قال لا، إذا خلاص أنت مسلم، اسجد للصنم زي ما تبغى. هذا ما هو بصحيح، هذا ليس بصحيح. أو ترك فرائض الدين، لا يصلي ولا يصوم ولا يزكي ولا يحج ولا يفعل شيء من فرائض الدين، يقال أنت جاحد. لا، أنت تجحد هذه الأشياء ولا أنت تعتقد أنها من الشرع؟ فيقول لا أنا غير جاحد، نقول لا أيضا خلاص ما عندك مشكلة، هذا غير صحيح. أو يأتي فيسب الله ويسب الرسول فيقال لا أنت جاحد، غير صحيح يا أخي، غير صحيح أبدا. فيقول أنا غير جاحد. ولذلك للأسف يعني تجد أن يعني في هذا الزمن أناس يتجرؤون على الكفر تجرؤا ويقتحمونه اقتحاما، ثم يأتيك ويقول أبدا أنا غير جاحد، أنا مؤمن بالله وبرسوله. مؤمن بالله ورسوله تقول مثل هذا أو تفعل مثل هذا؟ فالمسألة خطيرة، يعني خطيرة جدا. لكن أرجو يا إخوان أن يؤخذ كلامي متماسكا، يؤخذ كلامي متماسكا، لا يعني يؤخذ بعضه دون بعض، حتى تصل المعلومة بوضوح. قال والإيمان هو الإقرار باللسان والتصديق بالجنان، هو الإقرار باللسان والتصديق بالجنان. قلنا أيضا هذا تعريف المرجئة للإيمان. ويبدو أيضا أنه منهج الطحاوي صاحب هذا المتن، فهو هنا لم يقرر مذهب أهل السنة رحمه الله، وإنما قرر مذهب مرجئة الفقهاء الذين لم يدخلوا الأعمال في مسمى الإيمان. كيف؟ ما يتكلم إلا عن مغفرة الله ورحمته، كل ما قال الإنسان يتكلم عن رحمة الله ومغفرته. هذا ليس صحيحا، هذا ليس صحيحا. هذا أخذ يعني لبعض الكتاب ورد لبعضه أو إعراض عن بعضه. يا أخي القرآن عندما نزل، يا أخي نزل ليؤخذ كله، ما يؤخذ بعضه ويترك بعضه، هذا غير صحيح.
لا بد من التوازن في مثل هذه الأمور. لكن تجد أنك من يقول يا جماعة أن أنتم لا تكونوا الرهبانيين قاعدين تخوفون الناس وتخبلونهم وما عندكم إلا الموت، حدثوهم عن رحمة الله، حدثوهم. هذا الكلام ليس صحيحا على إطلاقه، ليس صحيح على إطلاقه. يا أخي أنا ما جيت بشيء من عندي. فلما يكون منهج الناس هو مجرد الحديث عن الناس ما يبغى لك أصلا أن تتكلم عن قضية، أصلا الناس متوسعين، ما عاد يبغاك أنك تطمعهم في رحمة الله، أصلا ما هم مفكرين في الموضوع هذا أصلا. واضح ولا؟ هذه المسألة بالعكس الذي هم غير مستوعبين له أن ما يفعلونه قد يجر عليهم العذاب. فالناس أصلا مترخصين، يعني أو أغلب الناس مترخصين من دون ما تروح تدور لهم أصلا الرخصة، وعندهم إرجاء يعني غير طبيعي. تجد الإنسان يفعل من الذنوب والمعاصي ما الله بعلم. وإذا ناقشت قال الإيمان هنا في قلبي، وش ذا الإيمان اللي فاتح لك الباب هذا كله تفعل ما تشاء؟ هذا غير صحيح، هذا أخذ لبعض الكتاب وترك لبعض. نعم. قلنا ومنهج أهل السنة والجماعة أن الإيمان اعتقاد بالقلب وقول باللسان وعمل بالجوارح، يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. وخطورة مذهب المرجئة يا إخوة يكمن في 4 نقاط. خطور مذهب المرجئة يكمن في 4 نقاط. أولا أنه مخالف لقال الله وقال رسوله صلى الله عليه وسلم في تحديد مفهوم الإيمان ووصفه، أنه مخالف لكلام الله وكلام رسوله صلى الله عليه وسلم في تحديد مفهوم الإيمان ووصفه. فلا شك أن هذا ليس هو الإيمان الذي قال به الله، ولا الإيمان الذي جاء به النبي صلى الله عليه وسلم، وإنما هو مفهوم الإيمان آخر ليس هو مراد الله ولا مراد رسوله صلى الله عليه وسلم. ثانيا زعمهم أن الفاسق مؤمن كامل الإيمان، زعمهم أن الفاسق مؤمن كامل الإيمان. هذه مسألة خطيرة، لما يفعل الذنوب والمعاصي وتقول له ما تراك أنت أصلا إيمانك ما هو متأثر، أنت كامل الإيمان. وإن كان بعضهم قد يدخل الفاسق النار، يعني يقول بدخوله النار يوم القيامة، مثل المرجئة الفقهاء سيأتي معنا الكلام حولهم. إنهم وإن قالوا أن الأعمال لا تدخل في مسمى الإيمان، إلا أنهم يرون أن مرتكب الكبيرة قد يدخل يدخل النار، قد يعذب. وهذا الذي جعل بعض العلماء يرى أن الخلاف بين أهل السنة وأبي حنيفة في مفهوم الإيمان لفظي وليس حقيقي. فكونه يرى أن الأعمال لا تدخل في مسمى الإيمان، إلا أنه يرى أن مرتكب الكبيرة قد يدخل قد يدخل النار. وهذه كلنا عليها تعليق إن شاء الله بعد قليل. ثالثا وأيضا عندما نتكلم عن المرجئة فإننا لا نتكلم عن يعني الإرجاء درجات، منهم من يقول بهذا الكلام وقد يقول بكلام أهون من هذا الكلام الذي يعني نقوله. فالمرجئة ليسوا سواء. مساواتهم، هذه النقطة الثالثة، مساواتهم بين أفسق الناس وأتقى الناس في الإيمان. مساواتهم بين أفسق الناس وأتقى الناس في الإيمان. ولذلك إذا كان الإيمان أصله واحد وهو لا يزيد ولا ينقص، إذن إيماني كإيمان أبي بكر، صح ولا لا؟ إيماني كإيمان أبي بكر. وبالتالي لو جيت يوم القيامة وحصلت أبو بكر في الفردوس الأعلى مثلا وأنا لست في المنزلة، ليش؟ إيماننا واحد، أصل الإيمان إيش؟ واحد. واضح؟ هذا يترتب على القضية أمور خطيرة وأحكام معينة. فليس صحيح أن الناس سواء في الإيمان. الأمر الرابع تهاونهم في أعظم الأصول الدينية وهو توحيد الألوهية. تهاونهم في أعظم الأصول الدينية وهو توحيد الألوهية. طيب، وصلنا إلى المسألة التي ذكرتها قبل قليل، وهي حقيقة الخلاف بين أهل السنة ومرجئة الفقهاء اللي هم الأحناف تحديدا. أنا أتكلم عن مرجئة الفقهاء تحديدا لا عن غيرهم.
لأن الخلاف مع غيرهم حقيقي ما فيها كلام. يعني خلافنا مع الجهمية ولا مع الأشاعرة ولا مع لا، هذا خلاف حقيقي، خلل كبير. لكن بالنسبة للأحناف، الحقيقة أن أبا حنيفة رحمه الله قال إن الإيمان هو القول والإقرار والاعتقاد فقط. قال هو القول والإقرار والاعتقاد فقط، يعني هو ما يدخل الأعمال، ولم يجعل العمل داخلا في الإيمان. وهذا ثابت عن أبي حنيفة رحمه الله، وهو بهذا المعنى مرجئ، لأنه أرجع الأعمال عن دخولها إيش؟ الإيمان. لكن الإرجاع على نوعين، الإرجاع على نوعين: إرجاع فقهاء أو من يسمون بالعباد، يسمى إرجاع الفقهاء أو إرجاع العباد، وإرجاع المتكلمين أو إرجاع الجهمية، إرجاع المتكلمين أو إرجاع الجهمية، وبينهما فرق مثل ما بين السماء والأرض. فإرجاع الجهمية هو تصديق القلب فقط أو معرفة القلب. ذلك الجهمية تقول الإيمان هو معرفة الله. الله إذا كان إيمانه معرفة الله معناته إبليس مؤمن؟ بل لا، ما يعرف الله. أبو جهل مؤمن، أبو لهب مؤمن، لأنهم ماذا يعرفون الله ولا ما يعرفون؟ يعرفون. أي نعم، على هذا المفهوم. أما الحنيفية فالإرجاع عندهم، الإيمان عندهم هو تصديق القلب وإقرار اللسان، والأعمال كما سبق وقلنا غير داخلة. وإن كان بعضهم يقول إنه، أي أبي حنيفة رحمه الله، إنه يجب على العبد، يعني شوف، مع أنهم لا يرون دخول الأعمال في مسمى الإيمان، إلا أن البعض يقول أن أبا حنيفة يرى أو أنه يقول إنه يجب على العبد أن يصلي ويزكي، ولكنه لا يرى أن هذا يؤثر في الإيمان. يعني هو لا يرى أن هذا القول قوله يعني يسوغ عليه أن يترك الإنسان إيش؟ الصلاة، أو يترك الزكاة، أو يترك إيش؟ الصوم، ولكنه لا يرى أن هذا يؤثر على الإيمان، لأن الإيمان عنده لا يزيد ولا ينقص. عليه هل الخلاف لفظي أم حقيقي؟ شارح الطحاوية رحمه الله يرى أن الخلاف لفظي، وقد وافقه يعني كثير من أهل العلم على أن الخلاف بين أهل السنة وبين المرجئة هو خلاف لفظي لا يترتب عليه شيء كبير. وبهذا قال حتى ابن تيمية عليه رحمة الله. ابن تيمية أيضا ذكر أن الخلاف بين أهل السنة والحنفية هو مجرد خلاف إيش؟ لفظي لا يترتب عليه شيء كبير، يؤخذ عليه مفهوم الإيمان، لكن النتائج واحدة. لكن الذي يبدو ويظهر والله تعالى أعلم أن الكلام ليس على إطلاقه، بل هو خلاف لفظي باعتبار وحقيقي باعتبار. هو خلاف لفظي باعتبار وحقيقي باعتبار. فهو لفظي إذا قلنا أن أبا حنيفة رحمه الله يقول إنه يجب على الإنسان أن يصلي ويزكي، وأنه إن لم يفعل ذلك كان صاحب كبيرة، وأن الله يعذبه على ذلك. وإذا قلت لكم أن الحنفية يرون مرتكب الكبيرة قد يدخل إيش؟ قد يدخل النار، وأن العمل مطلوب ومشروع وإن لم يدخل في مسمى الإيمان. فهذا الخلاف إيش؟ خلاف على هذا الأساس، خلاف إيش؟ لفظي لا إشكالية فيه إلا في المصطلحات الغير شرعية. وأهل السنة يقولون إن العمل مطلوب ومشروع وعليه أن يصلي ويزكي، وفي الآخرة كلهم متفقون على أنه مؤاخذ وأنه آثم. يعني أهل السنة وأبو حنيفة في النهاية كلهم يتفقون على أن مرتكب الكبيرة على أنه مؤاخذ وأنه آثم. فعلى هذا يكون الخلاف بهذا الاعتبار لفظي، لأن المؤدى في النتيجة عند الله واحد. لكن الخلاف من ناحية أخرى قد يكون حقيقي. فمثلا إنسان فاسق شارب خمر،
هو عند أبي حنيفة إيش؟ مؤمن كامل الإيمان، لأن الإيمان عنده هو التصديق والإقرار باللسان، لكن نحن لا نطلق عليه أنه مؤمن. يعني عند أبي حنيفة مرتكب الكبيرة هذا يقول هو إيش؟ مؤمن، ولا شك أن هذا لا ينضبط مع مفهوم الإيمان، مع مفهوم الإيمان. لكن لأن الإيمان عنده لا يزيد ولا ينقص، فلو قدر أن الإنسان زنى وشرب الخمرة أو فعل فعلا من أفعال الكبائر فهو عند أبي حنيفة يعتبر مؤمن. أما عندنا أهل السنة والجماعة فإننا لا نطلق عليه أنه مؤمن، بل هو إيش؟ ناقص الإيمان، أو هو مؤمن بإيمانه فاسق بكبيرته. فالخلاف هنا حقيقي. كذلك من يقول أن الإيمان لا يزيد ولا ينقص، كما هو ظاهر المتن في قوله والإيمان واحد وأهله في أصله سواء، اللي هي مسألة رقم 79، يقول والإيمان واحد وأهله في أصله سواء. ونحن أهل السنة لا يقولون بأن الإيمان واحد ولا أن الناس في أصله ماذا؟ سواء، بل الناس يتفاوتون في الإيمان. ومن يقول أنه يزيد وينقص اليوم أهل السنة، فبينهما خلاف حقيقي، لأنه تكذيب وهنا كما يقال مربط الفرس، تكذيب أو رد للنص، فإن النص قد دل على أن الإيمان يزيد وينقص، وإن كان هذا بتأويل واجتهاد منهم رحمهم الله، لكن هو في الحقيقة رد للنص. ولا نقول أن الإمام أبي حنيفة ومن تبعه يؤاخذ، لا نقول بأنهم يؤاخذون، لا هو ولا من قرر هذا المذهب من بعده من طلابه، لأن الخطأ في الاجتهاد مغفور، فهو أخطأ رحمه الله في هذه المسألة، ولا يجوز لنا أن نتابعه فيها ولا أن نوافقه فيها، فهو بهذا الاعتبار خلاف حقيقي يترتب عليه ماذا؟ حتى اختلاف في المسميات الشرعية. فنقول قد يكون خلاف لفظي من جهة لا يؤثر كون المؤدى واحد، وأما من جهة المسميات الشرعية فلا، هو خلاف حقيقي ولا ينبغي أن نسلم به، وينبغي أن نرد أصحاب هذا القول إلى المصطلحات الشرعية التي قالها الله وقالها رسوله صلى الله عليه وسلم. قال والتفاضل بينهم بالخشية والتقى ومخالفة الهوى وملازمة الأولى. قال والتفاضل بينهم، قال هنا كان يحصر، قال هنا في قوله والتفاضل بينهم، يعني كان يرى أن التفاضل بينهم ليس إلا بالخشية والتقى ومخالفة الهوى وملازمة الأولى. هذا صحيح، ولكنه وجه تفاضل وليس كل أوجه التفاضل. واضح؟ يعني هذا وجه من أوجه التفاضل بين المسلمين، ولكنه ليس كل أوجه التفاضل. فمنهم من يكون يعني من التفاضل، منهم من يكون منه من الله وتكرم على أحد، هذا من الله عز وجل، هو الذي من عليه بهذه الأفضلية وهو الذي أكرمه بهذا الأمر. ومنهم من يكون فضله بأمور زمانية أو أمور مكانية. أمور زمانية مثل صحابة النبي صلى الله عليه وسلم، الصحابة أفضل منا. ليش؟ صحبة النبي صلى الله عليه وسلم، رأوا يعني صاحبوا النبي صلى الله عليه وسلم، رأوه بأعينهم، قاتلوا معه صلى الله عليه وسلم، استمعوا لهم، أصحاب سابقة في هذا الدين ونشر هذا الدين. فهذه الأفضلية كانت بسبب الزمان الذي كانوا فيه، أيضا المكان. فهل العمل مثلا، هل الصلاة في مسجد الكعبة، المسجد الحرام مثلا، هل الصلاة فيه كالصلاة في هذا المسجد؟ نعم، الذين يصلون هناك لا شك أنهم أفضل ممن يصلون من ناحية الأجر،
من ناحية ماذا؟ الأجر. فالصلاة في مكة ب100,000 صلاة، وفي المدينة ب50,000 صلاة، وفي المسجد الأقصى ب1000 صلاة، وهكذا. ومنهم ما يكون بأعمال القلوب دون الأعمال الظاهرة، يعني هناك من لهم أعمال القلوب، من لهم أعمال قلوب تبلغهم درجة عالية عند الله، وإن كانت أعمالهم ليست بذاك أو قليلة. ولذلك ماذا قال أحد السلف عندما قال ما سبقكم قال ما سبقنا أبو بكر بكثرة صوم ولا صلاة، وإن بإيمان وقر في قلبه. ولذلك يعني هل سمعنا عن أبي بكر مثلا فيما يتعلق، هل سمعنا أنه محدث؟ لا، ليس محدثا، مع أنه كان أكثر ملاصقة للنبي صلى الله عليه وسلم، ذلك لا يعتبر ماذا؟ محدث، لا يعتبر محدث. بل إن عندما تأتي تريد أنك تكتب مثلا عن عمر أو عن أبي بكر، تجد يعني من الآثار ما يسعفك في سيرة عمر، لكن لا تكاد تجد نصوص أو أخبار أو آثار تسعفك في سيرة أبي بكر. ومع ذلك أين عمر من أبي بكر؟ واضح الفرق بينهم ظاهر، والنصوص دلت على أفضلية أبي بكر. بل كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لو وزن إيمان أبي بكر بإيمان الأمة لرجح بها إيمان أبي بكر رضي الله عنه وأرضاه. الحمد لله. إذن فقلنا يا إخوة الأعمال الظاهرة قد تكون عند العبد قليلة، ولكن أعمال القلوب عنده عظيمة، وبالتالي فإن مسألة التفاضل ليست كما حصرها الماتن هنا في أنها فقط تكون بالخشية والتقى ومخالفة الهوى وملازمة الأولى، وإن كانت هذه لا شك أنها من أمور التفاضل، لكنها ليست كل أوجه التفاضل. قال والمؤمنون كلهم أولياء الرحمن. الولي هو كل مؤمن تقي، الولي هو كل مؤمن تقي. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ومعلوم أيها الأحبة أن الولاية لا ينالها كل أحد، وليس كل أحد ولي، إنما لعل المصنف عندما قال والمؤمن كلهم أولياء الرحمن، لعل المصنف هنا قصد أهل الإيمان الكامل، أهل الإيمان الكامل، لا كل من أطلق عليه لفظ الإيمان، فإن الإيمان يتفاوت، فإذا كان الإيمان يتفاوت فأيضا ولاية العبد لله تتفاضل. ومن أراد التوسع في هذه المسألة، مسألة الولاية، فليراجع كتاب ابن تيمية رحمه الله الفرقان بين أولياء الرحمن وأولياء الشيطان، توسع في هذه المسألة، فيمكن للإنسان أن يرجع إليه. قال وأكرمهم عند الله أطوعهم وأتبعهم للقرآن، أي أكرم الخلق عند الله عز وجل، عند الله هم أطوعهم لشرعه سبحانه وتعالى، المكتفين لأثره صلى الله عليه وسلم، العاملين بقال الله وقال رسوله صلى الله عليه وسلم، وأتبعهم لما جاء في القرآن. ولذا جاء عن صحابة النبي صلى الله عليه وسلم أنهم كانوا يوصفون كما وصفهم ابن مسعود أنهم كانوا قرآن يمشي على الأرض، وما ذلك إلا لاتباعهم هذا القرآن والعمل بما فيه وأخذ ما فيه. وهذا مطلب يا إخوة، يعني مطلب ينبغي أن لا نغفل عنه، لا نكون من أولئك الذين لا يفقهون ما يقرؤون ولا يعملون بما يقرؤون، لأن هذه الصفة ليست صفة حميدة. وهذا القرآن يا إخوان لم ينزل إلا ليتبع، فماذا يضيرنا لو أن الإنسان جعل هذا القرآن مشروع حياة،
ليس مجرد حفظ، لو حصل الحفظ فهذا فضل من الله ومنه، والله ذو فضل عظيم. لكن العمل يا إخوة، العمل يعني والله عيب علينا، وأخشى أن يسائلنا الله عز وجل، لأنه من أنواع الهجران يا إخوة هجر العمل بهذا القرآن. وقال الرسول: يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. ليس الهجر هنا فقط مجرد هجر قراءة القرآن، الأخطر من هذا هجر العمل به، هجر العمل به. فالأصل خصوصا يا أخي في طالب العلم الذي يقرأ ويختم وربما يحفظ من فاتحته إلى ناسه، الأصل في مثل هذا أن يكون عنده مشروع يعني للتعامل مع هذا القرآن، مشروع تدبر، مشروع عمل، كما هو كان منهج الصحابة رضوان الله عليهم وأرضاهم. يعني كيف كان القرآن يمشي على الأرض؟ لم يكن هذا إلا بتدبر وعمل. ولذلك يعني كما قال عثمان بن عفان وغيرهم، يعني ما كنا نجاوز 5 آيات أو قال 10 آيات حتى نأخذ ما فيها من العلم والعمل، من العلم والعمل. وجاء عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه أنه عندما ختم سورة البقرة أولم، صلح مناسبة ودعا الناس، وعمر من حفظة القرآن. فالختم هنا ليس المراد به ختم الحفظ، إنما هو ختم العمل والتدبر. ولذلك إذا صرت تقرأ يا أخي، أنت تقرأ في القرآن إيمان، أنت تقرأ أخلاق، أنت تقرأ سلوك، امتثل وسجل وتقرأ وتكتشف أمراض. وأنت تقرأ القرآن ستكتشف في نفسك أدواء، تكتشف أمراض لا تليق بك كمؤمن. انظر كيف عالجها القرآن، لأن القرآن نزل لكل شفاء لما في الصدور. فالأصل في الإنسان أيها الأحبة أن ينتبه لمثل هذا. يعني لا يليق بك أبدا كطالب علم تدعي الصلاح والتقى والاستقامة أن لا يكون لك مشروع مع هذا القرآن. والله سيعينك، لأن الله يقول: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. فالله سيعينك. وهذا المشروع يا إخوة ليس مشروع يوم وليلة، لا، هذا مشروع عمر. وقد تلقى الله عز وجل وأنت لم تقطع إلا شوطا يسيرا، ما في مشكلة، لا إشكالية. الله يعلم من قلبك أنك قد نويت أن تأخذ كل ما في، أنت تأخذ لا شك أنك تأخذ كل ما في هذا القرآن إيمانا وعلما، لكن التطبيق والسلوك. والله يا إخوانا نرسب في مواقف كثيرة يعرفها الإنسان من نفسه ويقرأها في القرآن، وتجد أن عندما نتعرض لمثل هذه المواقف نرسب فيها. الله يقول مثلا: والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. المواقف التي تعرض لنا يوميا وتكشف لنا أن نرسب في هذه الآية كثير. والله لا كظم غيظ ولا عفو عن الناس ولا حب لأهل الإحسان، يعني فشل ذريع يا إخوة، فشل ذريع. مش قيمة القرآن إن لم يعمل به. ولذلك عندما يقول العلماء: لن يصلح آخر هذه الأمة إلا ما أصلح أولها صلحت لأنها أخذت ما في هذا القرآن عملت به، وليس مجرد قرأت فيه، عملت به، كانوا يعملون. العمل يا إخوة مطلب، وينبغي أن نراجع أنفسنا. وأخشى والله يا إخوة وهذا لا شك أن كنا نقرأ القرآن ونجوده ونرتله ونحسن الصوت به، هذا من الحجة علينا، والله حجة علينا بين يدي الله عز وجل يوم القيامة. نعم الإنسان قد يخطئ، قد ينسى، قد يجهل، قد يمر بمرحلة فتور، قصور، لكن العلاج أيضا في القرآن. ولا ينبغي أن يدوم هذا الحال، لا ينبغي أن يدوم هذا الحال أبدا. فمن هذه الليلة يا إخوة من لم يكن عنده هذا المشروع ينبغي أن يكون عنده. تذكروا فإذا هم مبصرون. نعم، فليكن هذا المشروع عنده من هذه الليلة يبدأ.
وليبدأ من أول سورة البقرة. ولذلك قراءة التدبر غير قراءة الختمات. التدبر ممكن تجلس سنين وأنت تقرأ تدبرا ولم تختم. أما قراءة الختمة قد تختم 3 أيام 7 أيام 10 أيام، قد تختم في شهر، ما عندك مشكلة. لكن أما التدبر لا، قد يطول. ولم أرى ولا أظن أحد سيجرب ويرى أن هناك أفضل من القرآن وأعظم منه لتزكية النفس وترقيق القلب واستجلاب الدموع وإصلاح الحال، سواء كان الحال القلبي أو الحال المالي أو الحال الأسري أو حتى الحال الاقتصادي أو السياسي. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، نكرة ليشمل كل شيء أقوم القرآن يهدي له. فينبغي يا إخوة أن ننتبه لهذا وأن نحرص على أن يكون لنا هذا المشروع مع القرآن، وأن نكون كما قال المصنف: وأكرمهم عند الله أطوعهم وأتبعهم للقرآن. لم يقل أقرأهم للقرآن، قال لا، أتبعهم. القرآن ينبغي أن يكون قائدا لنا منيرا لنا طريقنا إلى الله جل جلاله، ونستمر في الجهاد، لأنه قد نكتشف ونحن نقرأ القرآن أننا مقصرين في أمور، بل سنكتشف هذا ولا شك. فأجاهد نفسي في إصلاح هذا الحال. لما تقرأ مثلا سورة المزمل فترى أن الله عز وجل يثني على ويدعو إلى مسألة قيام الليل: يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا. يعني الله عز وجل عندما فرض قيام الليل يا إخوة كان فرض قيام الليل لم يفرضوا عبثا. ولذلك الصحابة قاموا حتى تنفخت أقدامهم ثم خفف الله عنهم. ثم لا يعلم عن الصحابة الذين قاموا الليل أنهم تركوا بعد ذلك قيام الليل، مع أنه خفف عنه، مع ذلك لم يتركوه لعلمهم بأهمية هذا الشيء، وأنه مما يدعوهم للنهوض بدين الله عز وجل وبالدعوة إلى الله تبارك وتعالى. يكتشف الإنسان أنه مقصر في هذا الجانب فيجاهد نفسه على أن يكون من هؤلاء الذين يقومون الليل. جاهد نفسه مرة مرتين 3 4، يصارع إلى أن الله يمكن من هذا الشيء. يقول أحد السلف يقول: كابدت قيام الليل 20 سنة. شوف 20 سنة وهو قاعد يجاهد نفسه في أنه يقوم الليل، وتلذذت به 20 سنة. ثم هذا المكان اللي قيام الليل ترى شرف، ما هو أي واحد يناله. فكونك تحرمه أخشى أن يكون الله ما أحبك في هذا المقام، ولذلك لم يعطيك ولو أحبك لا أعطاك. فبالتالي تفكيرنا يكون إيجابي بهذا الشكل، بهذه الطريقة، حتى يعطينا الله عز وجل هذا الأمر اللي هو قيام الليل وغيرها من الأمور. القرآن مملوء يا إخوة، القرآن مملوء. المهم أن يكون هذا المشروع عندنا لإصلاح الأحوال. وإذا قام هذا المشروع عندنا في إصلاح الأحوال فوالله لن يتغير حالي فقط، بل سيتغير حالي وحال أسرتي وحال مجتمعي وحال المنبر الذي أنا أخطب فيه. هذه المنابر اللي أحيانا قد تكون منابر ميتة ولو كان فيها خطباء، لا يكاد كلامه يتجاوز يعني شفتيه ولا يقع في قلوب أحد. فالمقصود يا إخوة أن هذه المسألة ما هي بهينة. كون الإنسان يحرص على نفسه وتزكيتها وتربيتها على مفاهيم القرآن، لا هذا ترى الخير متعدي، ما هو بس عليك، الخير متعدي إلى كل من حولك. وأنت إذا ذقت حلاوة القرآن ومتعته وتدبره والعمل به ستجد أنه يعني أنك لا بد أن تنقل هذا الخير إلى الناس فتوصلهم إلى ما وصلت إليه. نسأل الله أن يرزقنا وإياكم اتباع هذا القرآن والعمل بما فيه. يقول: والإيمان هو الإيمان بالله وملائكته. هنا شرع الماتن في سرد أركان الإيمان، وقد قلت لكم سابقا
أن الشيخ قدم وأخر في مثل هذه المسائل، فتكلم عن القدر قبل غيرها، ثم تكلم عن الآخرة قبل غيرها. كان مفترض أن يرتب. هو هنا يذكر يعني كان مفترض بهذا الكلام أن يكون متقدما، فيذكر أركان الإيمان ثم يشرع عن الحديث عنها بعد ذلك تفصيلا كما فصل في الكلام السابق. قال: والإيمان بالله والإيمان هو الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره وحلوه ومره من الله تعالى. وهذا هو التعريف الشرعي للإيمان كما عرفه النبي صلى الله عليه وسلم عندما جاءه جبريل، وسبق أن تكلمنا عن هذه المسائل تفصيلا فيما سبق، فلا نعيد الكلام فيها. قال: ونحن مؤمنون بذلك كله، أي مؤمنون بهذه الأركان كلها، لا نفرق بين أحد من رسله، لا نفرق بين أحد من رسله كما هو مقتضى آخر سورة البقرة. ونصدقهم كلهم على ما جاءوا به، فنصدقهم كلهم على أنهم رسل من عند الله، وأنهم جاءوا للدعوة إلى توحيد الله عز وجل مع اختلاف شرائعهم. ومن كفر برسول واحد فقد كفر بسائر الرسل. ولذلك لما يأتي شخص فيقول كلنا يعني ربنا واحد، نحن وأهل الديانات الأخرى وكلنا عندنا كتب والرب واحد، فلا إشكالية أن أتقرب إلى الله بالإسلام وأتقرب له باليهودية وأتقرب له بالنصرانية. هذا غير صحيح، هذا غير صحيح، لأن اليهود لا يصدقون بنبينا ورسولنا. والله عز وجل يقول عن نوح، يقول: كذبت قوم نوح المرسلين. طيب هم ما كذبوا إلا نوح ولم يرسل لهم من قبل رسول، فكيف يقول عن كذبت قوم نوح المرسلين؟ من كذب رسولا واحدا فقد كذب بسائر الرسل. فاليهود عندما يكذبوا مثلا برسولنا فقد كذبوا بسائر الرسل، بل والله كذبوا حتى بموسى، لأن موسى ممن أخذ عليه العهد والميثاق لئن بعث فيه محمد صلى الله عليه وسلم ليتبعنه. والنصارى نفس الشيء، النصارى نفس الشيء، نفس الحكم. وبالتالي فإنه من كفر برسول واحد أو كذب برسول واحد فإن إيمانه لا ينفعه، وكأنما كذب بسائر الرسل. وليس صحيح قول من يقول إنه تقرب إلى الله بما تشاء، كلهم على خير، كلهم أصحاب كتب سماوية. إيش كتب سماوية؟ التوراة محرفة والإنجيل محرف والقرآن جاء ناسخ لها وملغي لها. إن الدين عند الله الإسلام ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. الموضوع محسوم بالنص، ما تأتي تقول أن يجوز لهذا أن يتقرب باليهودية وبالنصرانية إلى الله، غير صحيح. ثم النصارى إيش يتقربون؟ يتقربون بالشرك والكفر إلى الله، ماذا تقربوا به إلا هذا؟ هذا كلام إنسان جاهل لا يفقه شيء. قالوا: أهل الكبائر من أمة محمد صلى الله عليه وسلم في النار لا يخلدون إذا ماتوا وهم موحدون. هذا صحيح، هذا منهج أهل السنة والجماعة، أن أهل الكبائر لا يخلدون في النار إن دخلوها، وأنهم ممن تحل فيهم الشفاعة قبل دخولها وحتى بعد دخولها. وقد جاءت النصوص بإثبات الشفاعة لأهل الكبائر، سواء من النبي صلى الله عليه وسلم أو من غيره من الصالحين، أنهم يشفعون في أهل الكبائر ممن استحق دخول النار ألا يدخلها وتقبل فيهم الشفاعة. ويشفعون أيضا ممن دخل النار من أهل الكبائر أن يخرجوا منها فيخرجوا منها، لكن بشرط أن يكونوا أهل توحيد، أن يكون عندهم ماذا؟ أصل التوحيد إذا ماتوا وهم موحدون. قال: وإن لم يكونوا تائبين بعد أن لقوا الله عارفين مؤمنين. هذه العبارة تأكيد لما سبق، يعني أن أصحاب الكبائر تحل فيهم الشفاعة حتى وإن ماتوا وهم غير تائبين، حتى وإن ماتوا وهم غير تائبين. أما إذا تابوا فالأمر إن شاء الله حسم في شأنهم، وقد يقبل الله عز وجل توبتهم ويوفقهم في ذلك. لكن لو قدر أن صاحب الكبيرة مات ولم يتب فإنه يعني تحت رحمة الله عز وجل والشفاعة، وهم ممن تحل فيهم الشفاعة. فهذا هو منهج أهل السنة والجماعة، ما دام أنهم عارفين بالله عز وجل مؤمنين به، أصل التوحيد والإيمان موجود في قلوبهم. قال: وهم في مشيئته وحكمه، إن شاء غفر لهم وعفى عنهم بفضله. وهذا رد على الخوارج
الذين قالوا بخلود أهل الكبائر في النار، الذين قالوا بخلود أهل النار في النار، بخلود أهل الكبائر في النار، وهو هنا يقرر منهج أهل السنة والجماعة كما ذكر عز وجل في كتابه: ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء وإن شاء عذبهم في النار بعدله. يعني إن أدخلهم النار عز وجل فبعدله وهم يستحقون ذلك. قال: ثم يخرجهم منها برحمته وشفاعة الشافعين من أهل طاعته ثم يبعثهم إلى جنته. أي أن الله عز وجل يخرجهم من النار بعد دخولهم إياها بسببين ذكرها الماتن هنا. فأول سبب هو رحمة الله عز وجل، فمنهم من يخرجون من النار من عصاة الموحدين برحمته تبارك وتعالى، لا بشفاعة فلان ولا بشفاعة علان من الناس. ولذلك جاء في الأثر في الحديث أن الله يقول: شفعت الملائكة وشفع الأنبياء والرسل وشفع الصالحون وبقيت أنا. ثم يقبض قبضة من أهل النار فيقبضهم فيخرجهم ويدخلهم الجنة. لا يقول قائل أن هؤلاء كفار، لا، هم من عصاة الموحدين، لأن الكافر النار محرمة عليه، الجنة محرمة عليه، والمشرك الجنة محرمة عليه، إنما هم من عصاة الموحدين ممن يرحمهم الله عز وجل برحمته فيخرجهم من النار ويدخلهم الجنة. والسبب الثاني من أسباب خروج هؤلاء من النار هي شفاعته صلى الله عليه وسلم، شفاعة الملائكة والوالدين وأهل الإيمان جميعا. نسأل الله عز وجل أن يشفع فينا رسوله صلى الله عليه وسلم والصالحون من عباده. نقف عند هذا ونستكمل بعد الصلاة، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.